ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله خير كلام. اليوم جيتكم بوصفة السفيرية الأصلية تاع زمان اللي يديروها بكري. دونك ابارامون كاين دو تيب دو سفيرية. كاين اللي يديروها يشمخوا الخبز هذاك في الحليب، ابخي يواسوه يرحوه هيتو، من بعد يزيدوا لها لي زانغريديون اللي هما بريسك لي ميم. وكاين لو دوزيام تيب اللي حنا جينيرالمون موا اي ما فامي ما مير ما فامي كومبليت يديروها. هي الخبز هذايا لا شابيور كيما يكون هكذا. دونك انا زدت دايوغ لا شابيور باش نوري لكم. هذه راهي ديجا تنباع في المحلات في لي غروند سيرفاس. دونك راهي تجي بيان، دونك ما تخافوش منها. وهدايا انا الخبز ديالي اللي رحيته ديجا. دونك هكذا اشاك فوا كي يقعد لي دونك نواسيه ابخي نرحيه. بغاف دونك عندنا هكذا بالميزان عبر تاع خبز هكذا. رايحه نزيد له شويه هذه لا شابيور اللي تنباع في المحلات. وعلاش؟ باسكو تجي محمصه شويه. عندنا بور لي زانغريديون فرomage. دونك قلت لكم عينكم يا ميزانكم. دونك رايحه نوتيليزي انايا 3 بالك نزيد ان ميم طون. عندي فرomage هذايا تاع البوراك نوتيليزيه بزاف. دونك نشري هكذا ولا نشري هذوك لي بواط شويه صغار على هادو د لا مارك طاكوس نوتيليزيهم. عندنا فرomage هذايا روج، لا فاني، الملح. لافاني يتمدلها مع المزهر كوم سي رانا ناكلو في ان غاتو او ميم طون حاجه صالي. ليليمون برينسيبال سي لا كانيل ولا القرفه. البيض على حساب لا بات ديالنا تاع السفريه ما تنطم. لو سال قلنا عليه اي بوافغون بلون اي بيان سور المزهر. فوالا دونك نبدا بالعقل هكذا. دونك هكذا نبدا بالعقل. دونك درنا هذه. دونك نزيد لها لا شابلور او ميم طون نعرفو كامل ندوزنو لا صوص تاع السفيريه اللي هي دجاج، حميصه، ملح، بصل، بوافغون بلون و نوار، و نص عود تاع قرفه. دونك ما حبيتش نديرها باش ما تجيش لا فيديو طويله. او ميم طون انا راني دايرتها طيب وراني نبريباري معكم في السفيريه باش نتعلموا السفيريه كيفاش. وراني ناسيه حاجه ما قلت لكمش عليها اللي هي لا ليفيور. انا لا ليفيور شيميك نشري بالميزان ولا نواره. دونك بالميزان تخرج ديفو عليا. دونك كيما راكم تشوفوا هذه اللي جايه مارون هي لا شابلور اللي تنتباع برا. زدتها بور دوني بلوس دو غو. فوالا نخلطها مع بعض. فوالا دونك كلش عيني يا ميزان. بعد ما تخلط لي هذه بيان نحكم لو سال ديالي. ندير ما نساوش بلي عندنا فرomage مالح، دونك ما نديروش بزاف الملح، ديروا حساب. فوالا هكذا نحكم لا فاني ديالي. فوالا لا فاني صدقوني تمدلها الطعم كوم سي رانا ناكلو في المقروط هو صالي. دونك كونسيرنون لي صالي بويسك ان شاء الله راهو جاي رمضان يامات برك كل 3 ايام على الخدمه. دونك يامات برك ونبداو في لي صالي اللي راهم اون توندونس. ان شاء الله نشوفوهم كامل مع بعض باش تفرحوا ولادكم بهم. دونك القرفه دان كوتي انا نحبها كامل وهنا السفيريات حق كونتيتي ان بو غروند كامل. فوالا قرفه يبالكم مليحه سورتو لي بيرسون ديابيتيك تعاونهم بزاف، يقصلهم السكر اللي يكون في الجسم وتنظموه. فوالا دونك فوالا بعد ما زدت فرomage هدايا فوندو فرomage بورسيون
et la cannelle. Donc voilà, نخلطهم مع بعض. Voilà. نسيي ندخل هذاك الفرomاج معاهم. الفرomاج en même temps هذاك نوزعو في كامل لا سيرفاس. دوكا مشاهدينا رايحين نديرو دونك انا درت 2 حبيبات عينيا ميزانيه ومن بعد نشوفو باسكو جينيرالمون 2 حبيبات نكملوها نضموها بالمسار. دونك نبدا حبه بالحبه باردون. فوالا هكذا. فوالا باسكو منديروهاش كامل مسار، منديروهاش كامل بيض، لازم شويه شويه. البيض لازم يكون سائد شويه في الخليط تاع لاباط تاع العجين تاعنا. فوالا جو بونس 2 حبات كثير باسكو راهي تشمخت بيان. نزيد لها الحبه الزوجه تولي بيان. فوالا دونك نزيد الحبيبه الدوزيام تاعي ابري باش نديباغاسي. دونك فوالا هكذا ونمشيها. نسيك شغل نبسس بالبيض يعني ما باليش اذا راهي تبان لكم مليح. فوالا نحطوه في كامل لا سيرفاس ديالي. كي شغل بريسك تبدا تنطم ليه. بعد نزيد حاجه خفيفه بالمازال ماشي بالماء. دونك نكملوها كلش بالمازال كوم سي تشارك ولا. فوالا انا دوك ندير المازال قدامكم ولا ليفور. دونك مازال ما درتهاش باش تطلع لي ابري وتجي خفيفه. فوالا ندير لها نبدا ندير لها المازال يعني هكذا هكذا ونخلط. بعد ندير كميه لا باس بها يعني كونتيتي معتبره مع القرفه والمزهر. واو نولو اليامات زمان فيا سيت روسيت نعاودو نفا غابلي ايامات زمان. دونك هكذا نسيي نخلطها ونطمها ونكمل حتى نطمها حتى من بعد ندير هكذا تنطم لي. لازم عجينه كيما هاد. فوالا لازم كي نخلطها هكذا نهزها بيدي تكون مشكله. الباقي مازال ما تشكلوش دونك نزيد لهم شويه مازال ونطمهم لو طون لي نكمل نولي لكم. فوالا هايديك بعد ما ولات تولي طريه. وهذا كيما نشكلوها تتشكل. دونك حنا من بعد نشكلوها خبيزات. هايليك طريه فرomاج ميبانش فيها مي الداخل كي ناكلوها تجي هايله. او ميم طون كيما راكم تسمعوا لا كوكوط الجواز ديالي راه يطيب. ليكيب بعد ما خليتها مده 5 دقائق جيست كملت كامل ديباغاسيت الحاله. دونك عندنا هنايا كيما راكم تشوفوا الماء اون تيغين صغيره هكذا فيها الماء ديالي اون اسيات والعجين. دونك كيفاش ندير نشمخ يدي هكذا اطراف الاصابع هكذا نضعهم في الماء لان عندنا اخوه من الدول العربيه باش يفهموني. دونك هكذا نشكلها خبيزات كوم راني بيد وحده. دونك
نوريها لكم غير هكذا. مي حنايا جينيرالمون نديرو دي بول صغار هكذا. تحبوا توزنوا العجين، تحبوا عينكم يا ميزانكم هكذا. دونك فاصوني على شكل كيما راكم تشوفوا هكذا. نحكمها بيان كوما راني بيد وحده ما قدرتش نواسي. ابخي نشكلها خبيزات. من جهه الثانيه درت المقله ديالي. اذا هاي ليك الحبيبات كيفاش شكلتهم. كي كنت بيد وحده ما قدرتش نوري لكم نشكلوهم. يعني كيفاش باش تشكلوهم، ديروا كرات ابخي تبسطوهم شويه هكذا. دونك فوالا تسويو الاطراف تقادوهم مليح باش يجو هكذا. فوالا دونك انا ديجا الزيت ديالي سخنت، نديرهم يتقلاو نرمي عليهم الزيت. لا فورشيت ديالي دونك ندير هاد الحركه ثقوب باش طيب لي من داخل ما تقعدش مشمخه. فوالا دونك باش تجي بيان دونك نشمخها هكذا. فوالا هكذا باش نحالي رابيدمون ماغري فيها لا ليفور دونك تطلع هكذا. ندير لهم كامل ثقوب ونرميهم ونقليهم. دونك هاي ليك درت حبيبه. شنو لكم الزيت لازم تكون نار قويه. اون فوا تسخن نبدا نرمي في الحبيبات نقص لها النار هكذا نبدا نرمي عليها. دونك عاده كاين لي يوتيليزيو دو فورشات موا اون كويير اي اون فورشات. فوالا باش نقطرها بيان سينو قليل كيما تعرفون نتوما. فوالا هكذا نرمي عليها. كي نحسها نشوف لي بور هنايا بداو يحمروا نفهم بلي طابت من تحت نزيد لها من فوق. دونك كيما قلت لكم الزيت باش تسخن نديروها على نار قويه. ومن بعد كي نغمو الحبيبات نرميو الحبيبات ديالنا نديروها نار متوسطه او قليله. فوالا نكمل نقلي انايا ونشوفوا في الاخير. دونك لا صوص بلانش مع البولي والحميصه ديجا طابو.